بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جادو سے جکڑا ہوا جسم، اور اس کے اندر 3 جسم کے اجزاء جو بہت اہم ہیں۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے پورے جسم کو بہت زیادہ اہمیت دی ہے، دل، دماغ اور معدہ۔ اگر دل کو دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ کو جو دل پسند ہے، روز قیامت جو انسان اللہ کی بارگاہ میں دل لے کے جائے گا اسے قلب سلیم کہا جاتا ہے۔ الا من اتی اللہ بقلب سلیم، یہ بہترین دل ہے، اللہ اور اس کے رسول کی رضامندی والا دل ہے۔ دوسرا قلب مریض، یہ بیمار دل ہے، اگر اس کا علاج کیا جائے روحانی طور پہ تو یہ ہر طریقے کے ساتھ دین اور دنیاوی معاملات کے اندر اپنی اچھے طریقے سے سارے کام کو انجام دے سکتا ہے۔ قلب میت، یہ مردہ دل ہے جو نہ دین کی طرف راغب ہے نہ دنیا کی طرف راغب ہے، تو ایسا دل جو ہے یہ پسند نہیں، نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا، تلاوت کو دل نہیں کرتا، اچھے کام کو دل نہیں کرتا، اچھی چیز سوچنے کو دل نہیں کرتا۔ دماغ کے اوپر اگر جادو کا اثر ہو تو دماغ جو ہے یہ بالکل مفلوج ہو جاتا ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے، انسان پریشان رہتا ہے۔ اسی طرح اگر معدے کے اوپر جادو کے اثرات ہوں تو معدہ کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے، اگر کھایا جائے تو ہضم نہیں ہوتا، اگر کچھ کھایا جائے تو قے آتی ہے، الٹی کا دل کرتا ہے، اور اگر اچھی خوراک لی جائے تو یا تو انسان کو موشن لگ جاتے ہیں یا پھر انسان جو ہے اسے طاقت میسر نہیں آتی جو کہ اصل خوراک کی طاقت ہونی چاہیے۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ یہ 21 دن صبح و شام دم سنیں گے، آپ کا دل ہلکا ہو جائے گا، دماغ میں سوچنے کی صلاحیت آ جائے گی، اور معدہ آپ کا کام کرنا شروع ہو جائے گا اچھے طریقے کے ساتھ۔ ایسی جگہ پہ بیٹھیں جہاں شور شرابہ نہ ہو، آنکھیں بند کر کے اللہ تعالیٰ کے قرآنی آیات کا دم محبت کے ساتھ، ادب کے ساتھ سماعت کریں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمثله في الظلمات ليس بخارج منها. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا قل يا عبادي الذين صرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين صرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق قل يا عبادي الذين صرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم